بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. إن شاء الله في هذه المحاضرة بشرح لحضراتكم الفارق بين كلمة هو وكلمة which، بالرغم أن الاثنين بمعنى واحد، يعني هو بمعنى الذي وwhich بمعنى الذي. الفرق بكل بساطة، قبل ما ناخد الفرق طبعا أحب طبعا أن أنا أعرف لحضراتكم. قبل كده قلت أن الكلمة في English language has more meaning، لديها أكثر من معنى. فكلمة هو تأتي بمعنى من وتأتي بمعنى الذي. طبعا بالنسبة له تأتي مع العقل. تأتي مع مين؟ مع العقل. ناخد مثال: Who are you؟ Who are you؟ Who are you؟ طبعا قلت قبل كده لحضراتكم طالما الجملة أو السؤال بها الضمير يو، إذن هذه الجملة لها ثلاثة معاني: إما بمعنى من حضرتك أو من حضرتك أو من حضراتكم، لأن المتحكم هنا يو ده ضمير بمعنى أنت أو أنت أو أنتم. فأنا لو قدامي ولد فبقول له هاو ار يو بمعنى حضرتك، من حضرتك. قدامي بنت فبقول لها هاو ار يو برضه من حضرتك. قدامي أكثر من اثنين، أكثر من واحد، كده أصبح اثنين، من حضراتكم. الإجابة I am محمد. I am محمد، أنا بكون محمد. طيب ناخد بقى جملة بمعنى الذي. هو تأتي بها بمعنى الذي. طبعا بالنسبة له حضراتكم بيأتي بعدها الفيرب مباشرة. نشوف كده مثال مع بعض. For example، على سبيل المثال: محمد is my teacher who explain for me in English. يعني محمد بيكون my teacher. طبعا my دي صفة ملكية للمتكلم، الواحد بيتكلم عن نفسه. my teacher مدرسي أو أستاذي. هو الذي explain for me شرح لي an English لغة إنجليزية. طبعا نلاحظ أنه بيأتي بعدها الفيرب الفعل مباشرة، سواء بقى في البريزنت في المضارع أو سواء في الباست في الماضي، كلاهما صحيح. يبقى إذن لازما هو يأتي بعدها الفيرب في صيغة البريزنت المضارع أو في صيغة الباست الماضي، كلاهما يجوز. طيب لو احنا دلوقتي كلمة explain يشرح، ده في صيغة البريزنت. طب عايز اخليها في الماضي، ينفع، يبقى explained. يعني دلوقتي ينفع اكتب explained، يعني ينفع اقول explained. طبعا ده فيرب عادي، يعني explain ده فيرب عادي، explain ده فيرب عادي، عشان كده ضفت حرف الا والدي. explained explained. يبقى اذا يجوز ان انا اضع الفيرب في صيغه الباست في الماضي بعده explained. شرح لي explained for me، يعني شرح لي an English. تمام. طيب نشوف كده مع بعض سؤال. for example: this car، هذه السيارة is mine me ملكي. هو الذي bought it اشترتها. bought it اشترتها. يبقى أنا بالنسبة للفيرب اسمه باي طبعا ده في صيغة البريزنت المضارع. أنا ينفع يجوز إن أنا أخليه في صيغة الباست الماضي؟ طبعا يجوز. هو bought it اشترتها. طبعا it دي بتعود على السيارة. اشترتها. very expensive يعني غالية جدا. expensive يعني غالية جدا. طبعا عكسها cheap. عكسها ايه؟ cheap يعني رخيص. يبقى اذا cheap عكس expensive، او expensive عكس cheap يعني رخيص. طيب بكده انتهينا بالنسبة لتفاصيل هو. ندخل بقى على تفاصيل which اللي هي بمعنى أي أو الذي، تستخدم لغير العاقل. يبقى which بمعنى أي وبمعنى الذي. طبعا بتأتي مع الغير عاقل مش مع الإنسان. which بيجي بعدها مباشرة البرناون اللي هو الضمير. يبقى which بيجي بعدها البرناون الضمير. هناخدها الأول بمعنى أي. which one do you want it؟
which one do you want it؟ يعني أي واحدة حضرتك عايزة أو محتاجها أو تريدها. really حقا I prefer أنا أفضل color اللون البينك. البينك اللي هو الوردي. طيب هناخدها بقى بمعنى الذي، احنا كده خدناها بمعنى أي، ناخدها بقى بمعنى الذي. قلت لحضراتكم قبل كده ان بالنسبه which بيجي بمعنى اي وبمعنى الذي. لو جت بمعنى الذي يبقى لازما الفيرب لازما يجي بعدها مباشره البرناون الضمير وليس الفيرب. الفعل بيجي بعدها ضمير مباشره. ناخد مثال فوتبول كرة القدم is my favorite. my football is my favorite يعني رياضتي is my favorite sport. كرة القدم بتكون my favorite sport يعني رياضتي المفضلة أو رياضتي المفضلة. which الذي I نلاحظ أنا حضراتكم جه بعدها I طبعا ده برناون ضمير، يبقى which بيجي بعدها مباشرة برناون يعني ضمير. I played it لعبتها. played it يعني لعبتها. since منذ 1999 منذ 1999. يبقى إذا يا شطار أول كمان مرة which بيجي بعدها البرناون الضمير وبلايد it لعبتها. طبعا it دي بتعود على الفوتبول اللي هي كرة القدم. يبقى فوتبول is my favorite sport. كرة القدم بتكون رياضتي المفضلة. which الذي I played it لعبتها since منذ 1999 1999 يعني 1999. يبقى إذا يا شطار باختصار بسيط جدا بالنسبة لهو بيأتي بعدها الفيرب مباشرة الفاعل مباشرة سواء بقى في صيغة البريزنت المضارع أو في صيغة الباست الماضي كليهما يجوز وصحيح. بينما which بيجي بعدها مباشرة البرناون اللي هو الضمير. أتمنى يكون شرح هذا إعجاب حضراتكم. أترككم في رعاية الله ودمتم. goodbye and I will see you again later. طبعا لا ننسى اللايك والاشتراك في القناة. طبعا اللايك يا جماعة بيعمل على سرعة انتشار الفيديو. أترككم في رعاية الله ودمتم. طبعا إن شاء الله بأمر الله معايا سوف تجدوا في تحسن كبير جدا وتحسن ملحوظ جدا. وزي ما قلت قبل كده في قناة محمد علي علام بعلمك ازاي تعمل how to make a question، تعمل سؤال، ازاي how to make a conversation، تعمل محادثة بشكل صحيح وبشكل سليم. تابعوني على قناة محمد علي وإن شاء الله سوف تجدوا كل ما تحتاجونه في اللغة الإنجليزية وأيضا في اللغة الفرنسية.